أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده سبحانه وتعالى على كل حال سوى الكفر والضلال، وهو المنزه عن الشبيه والمثال. فيا من تلهث ولا هم لك إلا جمع المال، والله لن ينفعك مالك إلا إذا اتخذته بالحلال. واعلم علم اليقين بأن الرازق هو الكبير المتعال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. يا من لا تعرفوا رسول الله، سلوا عن رسول الله دروع الشاه، بل اسألوا النبي محمدا نفسه إذا كنتم في حضرته وملتقاه. فهل رأت عين مثل ما رأت عيناه؟ والله ما سمعت أذن مثل ما سمعت أذناه، ولا مشت قدم مثل ما مشت قدماه. يكفي أنه من صلى على محمد صلى عليه الله. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بداية أقول لكم كما قال مولانا جل في علاه: وكان سعيكم مشكورا. فاليوم نعزي أنفسنا في مربية أجيال ما رأينا منها وما عهدناها إلا في كل خير. تربينا على أيديها، وكان حجرها لنا وقاء، ولسانها لنا معلما. فنسأل الله في عليائه في هذه الأيام أن يرحم أمنا الغالية رحمة واسعة. اللهم تغمدها بواسع رحمتك، أبدلها أهلا خيرا من أهلها، ودارا خيرا من دارها، ودما خيرا من دمها، وولدا خيرا من ولدها. اللهم اجعل خيرها في ميزان حسناتها. أحباب رسول الله، في دقائق معدودة فضيلة الشيخ عثمان جزاه الله عنا خير الجزاء تلا علينا من سورة البقرة من الآية 204 ل 207 4 آيات. لو الإنسان فهم معناهم، ربما لو سمع حروفهم بس
لو كان قلبه كالجبل للان. وحد الملك. شوف ربنا بيقول لنا ايه، وشوف نفسك فين. ما هو مقامك مش المقام اللي انت عملته لنفسك ولا للناس عمله لك. ليس مقامك حيث اقامك الناس، ولكن مقامك حيث اقامك رب الناس. ده مكانك. شوف ربنا بيقول ايه، ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا. تسمع كلامه حلاوة، تسمع كلامه على رأي الشيخ محمد تصدقه، تشوف أفعاله تتجن. من قدامك نبي من الأنبياء، وفي ظهرك كبار الأبالسة. مش إبليس يكبره. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا. المصيبة اللي جاية بقى، ويشهد الله على ما في قلبه. لأن من الذي يطلع على القلوب؟ فيش غيره. ده سيدنا النبي محمد نفسه صلى عليه بيقول إنما أنا بشر مثلكم. مالك يا حضرة النبي؟ احكم بالظاهر. قدامي شيخ بصلي وراه، قدامي معلم بسمع له. انما انا بشر مثلكم احكم بالظاهر والله يتولى السرائر. اللي جواك لا يعلمه إلا رب الأرباب سبحانه جل في علاه. يبقى من الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا. لذلك وربما أكون أنا منهم، ومحدش يزكي نفسه على ربنا. وإياك أن تغتر بعملك وبنفسك أمام الله. اوعى تتغرف نفسك. مهما تعطيك الدنيا لا تغتر بها. واعلم أن هناك 4 لا آمان لهم. الدهر ولو صفى، لو تنت الدنيا تضحك لك وفتحالك ايديه وتديلك زي ما انت عايز وزيادة، ليس لها امان. ممكن في لحظة تتقلب عليك. يبقى اعلم ان هناك 4 لا امان لهم. الدهر ولو صفى، والمال ولو كثر. مش عشان معاك فلوس وراكب عربية اعلى الماركات وعندك بيت محترم على الزراعي ولا في مدخل كفر الدوار تدوس على خلق الله. كان في عتلات، والله عتلات النهاردة بنجمع لهم زكاة مال. يبقى مهما تعطيك الدنيا لا تغتر بها. واعلم ان هناك 4 لا امان لهم. الدهر ولو صفى، والمال ولو كثر، والسلطان ولو قرب منك.
زي ما بيقولوا لو انت دراعه اليمين في لحظة ممكن يقطعه. فتوحد الملك. والسلطان ولو قرب منك، والمرأة ولو طالت عشرتها. وبلاش نوسع في حتة المرأة دي عشان ما نتضربوش. يبقى كتير من الناس اللي تلاقي في لسانهم حلاوة، وبعد مشايخنا الكرام وعلمائنا اللي احنا تعلمنا على ايديهم وقرينا عنهم في الكتب بيقول لنا كم من العلماء، كم من المشايخ أبكوا الناس بكلامهم. تسمع كلامه على المنبر ولا في عزا ولا في ندوة، كلامه يقطع قلبك. كم من العلماء أبكوا الناس بكلامهم وفي قبورهم لا يجدون جوابا على سؤال. هناك لما يتحط ويتقفل عليه الجبانة متر في متر، ويا سلام لو موصي ولا عياله بيحبوه يعملوه لحد ما يقدرش يتنفس، ما يلاقيش سؤال واحد، ما يلاقيش جواب على سؤال واحد. ليه؟ لأن الظاهر بتاعه ما هواش زي الباطن. يبقى من الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه. شوف اللي جاي، وهو ألد الخصام. إنسان ما هواش كويس، إنسان بيقطع في فروة أخوه المسلم، إنسان بيخوض في أعراض الناس، إنسان ما هواش بيخاف ربنا ولا يتجه ربنا. شوف حبيبك النبي بيقول لنا ايه، بالله عليك تصلي على حضرة النبي. والله بكرة تتمنى ترجع للدنيا دقيقة تصلي فيها على الحبيب محمد، وتلاقي ربنا يقول لك لا يرجعون. يقول سيدنا رسول الله يا معشر من آمن بلسانه، يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه. يعني مسلم على الورق، على البطاقة، الديانة بتاعته مسلم. يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه لا تغتابوا المسلمين. شوف حبيبك بيقول لك ايه، اوعى تكون انسان بتمشي بالغيبة والنميمة، انسان اللي على لسانك ما هو زي اللي في قلبك. يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه. ايه المطلوب مننا يا حضرة النبي؟ لا تغتابوا المسلمين ولا تتتبعوا عوراتهم، فإنه من يتتبع عورة أخيه تتبع الله عورته، ومن تتبع الله عورته يفضحه ولو كان في جوف بيته. لو قاعد في أوضة نومه على سريره وقفل الشباك والباب ربنا يفضحه برضه، لأن الذي رفع ستره هو من؟
إذا رفع الله عنا سترنا فمن الذي يسترنا؟ إذا لم يرحمنا ربنا فلا راحم لنا، إذا لم ينصرنا الله عز وجل فلا ناصر لنا. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام، وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها. تلاقيه قاعد في قاعدة عرفية والله نيته جاي ما يخلص بين الناس. ما هو ربنا قال لنا في القرآن إن يريدا إصلاحا، جاب لها ايه؟ فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. لما الرجل ومراته يبقوا زعلانين من بعض ابعتوا واحد من عند الزوج وواحد من عند الزوجة. إن يريد إصلاحا، الضمير هنا عائد على الجماعة المراد اللي بيمشوا في الطريق، لو نيتهم إصلاح يوفق الله بينهما. إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما، وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. شوف اللي جاي بقى عشان نختم بيه. وإذا قيل له اتق الله، لما تقول له يا عم الحاج فلان وعيب على شبتك وانت راجل كبير وبتاخد رشوة عشان تصلح بين الناس، وتقول لك ده مش عارف قهوة المنظرة، ويقول لك مش عارف ايه، يا عم فلان اتقي الله، يقول لك هو خلاص ما فيش غيرك هيعلمني؟ يعني الدنيا كلها ضاقت، ما حدش هيقول لي الحلال ولا الحرام غيرك. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم. شوف البلوى اللي مستنياه، فحسبه جهنم. ده مش بس كده يا جماعة، فحسبه جهنم ولبئس المهاد. الموضوع كبير والكلام كتير، ولكن ينبغي علينا أن نقف مع أنفسنا وقفة، كما قال سيدنا عمر بن الخطاب: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أعمالكم قبل أن توزن عليكم. أسأل الله جل في علاه أن يغفر لنا ذنوبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وأن يثبت اللهم أقدامنا، وأن ينصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من عادانا، وانصرنا يا ربنا على القوم الكافرين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة، وانصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين، وانصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل بلاد الإسلام يا رب العالمين. اللهم ارحم أمنا رحمة واسعة، اللهم جاف التراب عن جنبيها، اللهم لا تجعل للقبر سلطانا عليها، اللهم أنزلها منازل الأبرار يا رب العالمين. اجعل قبرها روضة من رياض الجنة، ولا تجعله حفرة من حفر النار. اللهم آمين. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.